بعدا هاد الناس هادو تنقول لهم انا الاجراء، حيت يقول لك شي واحد سير بحالك، قول له الله يجازيك بخير، صافي ما كاين حتى مشكل، يعطيني حقي. ما يبقاش الواحد واحد الحاجة انتهى فيها الرزق وبقى تيقلب. مشيتي تطردتي، يعني المشغل ديالك طردك، في هذه الحالة هذه المشغل خصو يعطيك التعويضات ديالك. اشنو هي التعويضات اللي عندك فيها الحق؟ التعويضات اللي عندك فيها الحق هي ثلاثة الانواع، جوج كيتعطاو، ووحده كانت لمدة اكثر من 10 سنين ما كتعطاش، ولكن عاد تعطى. شحال من واحد تيحط الاستقالة وتيقول لك انا الا حطيت الاستقالة عندي شي تعويض؟ تنقول له لا، اللي حط الاستقالة ديالو راه ما غياخذ حتى شي تعويض. يقول له الا جاتني في حقي في المجموع 30 مليون، انا مستعد ناخذ 25 مليون دابا، يعني كنتنازل. ملي كنتنازل على 5 مليون يعني كنحفز المشغل، تنقول له فعوض اللي تخلص 30 مليون للمحكمة على اساس المحكمة اعطيها لي دابا، ولكن اعطيني غير 25. واحد المعلومة اللي هي مهمة هو انه شحال من واحد تيحط الاستقالة وتيقول لك انا الا حطيت الاستقالة عندي شي تعويض؟ تنقول له لا، اللي حط الاستقالة ديالو راه ما غياخذ حتى شي تعويض، حيت مشى بالارادة ديالو. يعني الا مشيتي بالارادة ديالك هذه حريه، حق تعطيك القانون انك تفسخ العقد بطريقة انفراديه بوحدك. اذا حطيت الاستقالة ما عندك حتى شي حق في التعويضات. بالعكس اذا مشيتي تطردتي، يعني المشغل ديالك طردك، في هذه الحالة هذه المشغل خصو يعطيك التعويضات ديالك. اشنو هي التعويضات اللي عندك فيها الحق؟ التعويضات اللي عندك فيها الحق هي ثلاثة الانواع، جوج كيتعطاو، ووحده كانت لمدة اكثر من 10 سنين ما كتعطاش، ولكن عاد تعطى ابتداء من السنة اللي فاتت. غنوضح. كاين التعويض عن الضرر. شنو هو التعويض عن الضرر؟ ملي كتطرد تعسفيا، هذيك الحرية اللي عند المشغل، تيقول لك اسيدي الله يخليك ما بقيتش باغي نشوفك عندي هنايا، صافي سير بحالك، تقول له مرحبا. بعدا هاد الناس هادو تنقول لهم انا الاجراء، حيت يقول لك شي واحد سير بحالك، قول له الله يجازيك بخير، صافي ما كاين حتى مشكل، يعطيني حقي. ما يبقاش الواحد واحد الحاجة انتهى فيها الرزق وبقى تيقلب. ولكن خاص يكون تراضي، ياك؟ لا، بالتراضي طبعا. غير هو ملي تيقول له غتمشي بحالك، كيقول له ما كاين حتى مشكل، واش يمكن لك تعطيني التعويضات ديالي حبيا؟ تيقول له الا كانت التعامل بلطف وكانت المؤسسة كتحترم نفسها كتعطي السيد التعويضات ديالو، كتقول لك انا عندي الحرية باش نطردك، ولكن خصني نعطيك التعويضات ديالك ونعطيهم لك دابا، ما محتاجش نمحنك، حيت الاجير ضعيف. اجير ملي كتطردوا اليوم، غدا الشهر الجاي ما عندوش باش يخلص الطريطه ديال الدار، ما عندوش باش ياكل ولادو، ما عندوش باش يخلص عليهم المدرسة. اذا المشغل ما خصوش يستعمل مع هذاك السم وذاك الحقد وذاك التعامل زعما بالضد، وصافي غادي نطردك وفلوسك سير تاخذهم في المحكمة. لا، ان كاين القاضي الكبير، كاين القاضي الاعلى، ما يتكرفش الانسان على ذاك الاجير. الا طردتو بتعسف قول له هاك اسيدي فلوسك، اش كيعطيك القانون؟ غير اللي خص الناس يعرفوا اليوم الاجراء هو انه راه ما كاينش فرق بين الا مشيت للمحكمة ولا عطاني حقي، حيت العملية الحسابيه القانون حددها، ما بقاش السلطة التقديريه عند القاضي يعطي اللي بغى. لا، نقول لك اليوم، قول لي، تقول له قول لي مع من تمشي، نقول لك شكون انت، قول لي شحال كتشد، نقول لك شحال التعويض ديالك في الطرد التعسفي، اذا سواء في المحكمة او حبيا، وعلى حسب الاعوام اللي دوزتي معاه، على السنوات والاجر الاقدميه ديالك. اذا التعويض الاول، غير باش يعرفوا ايضا الناس، ملي كيبغي الاجير ايضا المشغل ملي كيبغي يعوضك حبيا دابا، خصك انت تحفزو. كيفاش غدير تشجعو انت كاجير؟ يقول لك الا غادي نحيد المشغل، حتى هو راه رجل اعمال تيفكر رقم معاملات، اشنو غيحقق من الارباح، عنده شركة وعنده مسؤولية، حتى من حقه بشرعيه يفكر، ولكن بما يرضي الله ويكون تحت ظل القانون الوضعي. تيخصو يكون عارف كيفاش يدير يحفزوا الاجير، كيفاش يدير يحفزوا، وتيقول له الا جاتني في حقي في المجموع 30 مليون، انا مستعد ناخذ 25 مليون دابا، يعني كنتنازل. ملي كنتنازل على 5 مليون يعني كنحفز المشغل، تنقول له فعوض اللي تخلص 30 مليون للمحكمة على اساس المحكمة اعطيها لي دابا، ولكن اعطيني غير 25. هذا هو التحفيز. يعني هذا هو التراضي. باش نحفزك، باش نخرج، لان هاد الفلوس 30 مليون نخليها عندي نستثمرها انا ونعطيها لك دابا عامين راه غنربح فيها، علاش نعطيها لك دابا؟ خصني شي حاجة تحفزني انا كمشغل. اذا التعويض الاول هو التعويض عن الضرر. التعويض عن الضرر هو شهر ونصف عن كل سنة من الاقدميه. اذا دوزتي 15 عام او 10 سنين الاقدميه باش تجينا سهلة، هي 15 شهر ديال التعويض عن الضرر ديال الاجر ديالك. والتعويض الثاني، اذا التعويض الاول هو التعويض عن الضرر، شهر ونص عن كل سنة، متفقين؟ وكاين واحد السقف ديال 36 شهر ما كنفوتوش، يعني شي واحد خدم 40 عام ما يمكنش واخا نوصلوا 36 شهر ديال التعويض صافي غنحبسوا تما، ما نعطيش 37 شهر. التعويض الثاني هو التعويضات القانونية عن الطرد التعسفي. التعويضات كتحسب بالسوايع. ال5 سنين الاولى عندك 96 ساعة على كل عام، 96 ساعة الاجر، ومن 6 سنين ل 10 سنين عندك 144 ساعه، وحنا غاديين حتى كتوصل للشطر اللي فوق ال 20 عام. هادو جوج كنعطيوهم وحده زائد الاخرى، تعويض عن الضرر والسوايع اللي كنخلصوا فيهم، اللي هي التعويضات القانونية عن الضرر. وكان واحد التعويض ثالث اللي 10 سنين ما عمرنا عطيناه، هو تعويض عن فقدان الشغل اللي كتسمى بالفرنسيه l'indemnité pour perte d'emploi. اذا غادي نقول لهم بالفرنسيه هادو كلهم. علاش؟ حيت الناس راه بزاف كيعرفوهم بالفرنسيه، خدامين في المعمل، ما قاريينش بالفرنسيه وكيقولوها لي بالفرنسيه: انا راني تطردت وما عطانيش dommages-intérêts. الاول التعويض عن الضرر سميتو les dommages-intérêts، التعويضات عن الطرد سميتها les indemnités légales de licenciement، والتعويض عن فقدان الشغل سميتو l'indemnité pour perte d'emploi. اذا هادو هما التعويضات اللي كيتعطاو. دابا في 2016 كيتعطاو جوج الاولى والثالثة كتعطيها الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. ده عنده ثلاثة تعويضات ابتداء من 2015، يعني 2016 اللي تطرد تعسفيا من الشركة ديالو عنده ثلاثة تعويضات. كان قبل من 2004 كانت تتعطاو له جوج، من 2015 تزادت له الثالثه، ولكن الجوج الاولى شكون اللي كيعطيهم؟ المشغل. والثالثة كيعطيها الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، وعندها واحد الشروط. في المستقبل ان شاء الله نتكلموا على الشروط ديال التعويض عن فقدان الشغل، وخا سبق لنا يمكن تكلمنا عليها ملي كانت جديده. دابا غادي نديروا تذكير ان شاء الله باش يكون واحد الاسترسال بين. كاين شي سؤال سميره؟ بل لي كلشي واضح، تبعنا. واضح. ديال واضح ولا ديال واضح بصح؟ لا، واضح بصح، باين باين. يعني هذه التعويضات اللي تيمكن الاجير يطالب. ما كاين حتى شي تعويضات اخرى؟ لا، هادو هما التعويضات اللي كاينين. واضح. كاين اللي تيقول بان التعويض عن الاخطار، اللي هو عاود بالفرنسيه تيقول لك انا ما عطاني لا préavis لا والو. التعويض عن الاخطار هو le préavis، هذاك ماشي تعويض، هذاك حق. كاين الفرق بين التعويض وبين الحق. هذاك حق تيتعطى. عندي اقدميه ديال 5 سنين او 6 سنين، عندي 3 شهور ديال الاخطار اللي عندي في العقد، اذا 3 شهور خص تعطيها لي اجر. واحد المعلومة مهمة جدا واللي انا ما فهمتش، هنا دخلوا السياسة للقانون، هنا دخلت السياسة للمحاكم، وغنقول لك انا واضح، انا غنسكت راسي. لا لا لا، تفضل. هو انه التعويضات هذو اللي تكلمنا عليهم بجوج، اللي هي التعويض عن الضرر والتعويضات القانونية للطرد التعسفي، كيتعطاو خام خام، بالفرنسيه brut. المحكمه، كانت بعض المحاكم الابتدائية كتنفرد وكتاخذ قرار بجرأه وكتعطي الخام، كتطبق القانون. من بعد مشاو في واحد التوجه اخر، تيعطيوه صافي. وتتعرفي ملي كنعطيوه الصافي يعني بحال كنقصوا لك تقريبا النص. اكثر من الثلث من التعويض ديالك. يعني الا جاك في التعويض 30 مليون هو اللي قانوني؟ في الخام كتجيك في التعويضات ديال الصافي كتجيك في عاود 30 مليون غتجيك 16 مليون. الله يا ربي الله. او 17. شنو اللي قانوني؟ شنو خاصنا ناخذ؟ هو الخام. لا لا. خاصنا ناخذ خام. عندنا النصوص القانونية واضحه. واضح.